مساء الخير البنات، صحة فطوركم. وش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. مرحبا بكم في فيديو جديدة. قبل ما نبداو البنات كالعادة like واشتراك القناة. La vidéo تاع اليوم راح ندير لكم وصفة تاع البوراك. قبل بديت لكم la vidéo بجورية. شكون اللي عندهم هاد الكائنات في الدار؟ قولوا لي برك كيفاش مدايرين معاهم. ربي يقدرنا وربي يخلينا كامل وليداتنا، ربي يحفظهم. كما قلت لكم البنات، الوصفة تاع اليوم راح ندير لكم بوراك ال four، راهو tendance كامل قاعدين يديروا فيه. انا درتو هما كان اللي يديروه بالخطفه وكاين اللي يديروه بالعجينه المورقه ب la pâte feuilletée. يا تخدموها يا تشريوها. انا يا شريتها، الحق ما خدمتهاش المرة هذه. بالك هكا راه يدير ب20,000. في الحشوه البنات درت كفته وبطاطا، هذيك البطاطا كيما مالفا ندير الحشو تاع الخطفة تاع البوراك، ودرت شوية كفته، زدت معاها شوية كفته كيما هكا البنات. تبلوا الكفتة مليح، درت لها شوية ملح، فلفل الكحل، شوية تاع حمار برك، وبصله وزيت، وتقليها مليح مليح وتخلطي معاها الحشو تاع البطاطا اللي درتو وتخلطي. هذا هو بالنسبة للحشو. بالنسبة كما قلت لكم للعجينه، درت العجينة المورقه، ها هي قليتها هنايا مليح، وها هو الجاري تاعي تاني قاعد يطيب. درت شوربة فريكي العادة، وهاي التختوخه تاعي تاني راهي طابت، راهي تفور الفوره الثانية. هنا البنات كي قليتها وخلصت وطابت شوية، راني درت لها شوية تاع ال crème fraîche. اللي ما عندهاش تقدر تستغنى على ال crème fraîche، دير شوية فرماج ولا، المهم ماشي حاجة obligé. من بعد اني فرغت الخليط. جوريه ماما وش هي؟ هاني فرغته هنايا. قولوا لي برك البنات كيفاش مدايرين. déjà راهم فاتوا 4 ايام على رمضان، ربي يتقبل منا، فاتوا ليه ليه بالخف. واش مدايرين مع الطياب؟ خفيف رمضان، هو ديما رمضان يجي ضيف خفيف علينا، والسنة يعني فوت بزاف خفيف خفيف، 4 ايام déjà فاتوا. بعد واش مدايرين البنات مع الطياب؟ كاش وصفات جديده؟ كاش رانا نحاولوا نجتهدوا. انا عجبتني هذه تاع البوراك. اللي ما يحبش الاخر، اللي ما يحبش البوراك مقلي وما يحبش الزيت، انا الحق درتها راجلي عجبته بزاف بزاف، قال لي عاوديها لي. اللي ما يحبش الزيت وما يحبش الاخر الزيت في الخطفة وهذيك كنت تعرفوا تشرب الزيت، يدير هذا في ال four على كيف يجي خفيف وطري. هاي هنا la pâte feuilletée هذه كما قلت لكم راني شريتها البنات انايا قبل رمضان، كما قلت لكم قضيت بالك نهار بقبل ولا يومين بقبل، وحطيتها خليتها في ال congélateur، بعثتها في ال congélateur. راني حندير نص، درت نص وندمت، يعني ما كفتناش صراحه، جات قليل. كون راني درتها كاملة، كون درتها كاملة كان يجيني بلاطو كامل. انا قلت بالك نجرب ندير نص، راني حنجربها معاكم. جربت درت نص. هذه تحليها على تحطي شوية فرينه وتحليها، تحليها ما رقيقه بزاف ما خشينه، كيما تحبي انتي الحبة هي المليحه. خاطر تحليها هي feuilletée la pâte، يعني تحليها رقيقه شوية، ماشي خشينه بزاف وماشي moyen، ماشي رقيقه ثاني بزاف، parce que feuilletée ما تجيكش معجنه ولا هذيك. وتحليها مليح، تحليها carré ولا مدورة ولا كيما تعرفي. هاي كيما قاعدين تشوفوا هكا. من بعد البنات تبداي تحطي الحشو، ديري هكا حربوش على الجنب وتدوري زوج دورات. انايا دورت زوج دورات، تحبي تدوري نتيا كيما حابة تجيك، تحبي تدوري، انا حبيت ندور دوره واحدة برك، انتي وكيما حابة تجيك. هكذا ومن بعد تقصي. حنقول لكم البنات دبروا عليا بقناه تاع طبخ مليحة، هكا تكون طبخها خفاف، ياك وتعرفوا اختكم ما تحبش تطول في الكوزينة بزاف، طبخها يكون خفيف سريع تعليه ليه، ماشي تاع هادوك اللي surtout التحليات. باش نكره ندير التحليات. والله شوفي يعني نشتي نشريها. المملحات نشتي ندير وهكا، نشتي الاطباق تاني، surtout الاطباق باللحوم البيضاء، نقولوا بسكالوب. بصح التحليات ماشي ما يطولوا، عندك ما تخدمي معاهم، اقعدي ديري طلعي ال crème chantilly. لا لا، هذه البنات انا قلت لك جاوني زوج حرابش ولا ثلاث حرابش. اقترحوا عليا كما قلت لكم البنات قناة هكا تاع الطبخ، تكون surtout في les plats تاعها، يكونوا les plats تاعها خفافي. مامي مامي شتا يا هي تاع بنتي، ها جوريا لازم تسجل معايا، ما فيهاش محال. تسناي هسناي. نكملوا البنات، نحطها في ال four كما قاعدين تشوفوا، قصتها كما تحبوا، كل وحده كيفاش تحب الحبة تاعها. انا نشتيها حبه بوراك تكون صغيرة ما تكونش كبيرة بزاف. هاكي ها يا يا تاع. بياض البيض وزينتها بشوية سينوج وحطيتها في ال four طيب على نار، ça dépend كل وحده وال four تاعها. تجي بزاف هايلة البنات، دوك نعطيكم لكم كيفاش تجي. شوفوا البنات كيفاه جا البوراك تاعي تاع ال four، هايل مورق وخفيف بزاف وبنين، ما تصوروش كيفاه. جربوها البنات وردوا لي. اللي ما عندهاش la pâte feuilletée تقدر تخدمها بالخطفه normal. خلصت طابلي كلش، سجيت الطابله تاعي كما قاعدين تشوفوا. صحة فطوركم البنات وشهيتكم في الجنة. جربوا الوصفة ما تنساوش، ان شاء الله ربي نتلاقاو في وصفات خلاف. باي باي.